يا الله، فحل 2017، نهاية رقمه 59. هذا الطير البيدي من خيرة حمام وخطوط ابطال اوروبا. تفرجوا عليه، صلوات على محمد. هذا ابوه ابن البطل كاوسكي. كاوسكي طير ستيفان لابرخت، الغالب تاسع على 1617، 19 على 7081، 27 على 4874، وهواي نتائج، ويصير حفيد 4000 طير الدرك فاندن بوليك. طبعا جدة أبوه هذا الطير البطلة جو فال 89، الغالبة ثاني أنجر فايل. تفرجوا عليه. أم الأب حفيدة جاكبوت طير ليو هيرمان، وحفيدة النيو أولمبيات. أم هذا الطير تصير بنت أخو بولت، مطبوق على بنت البطل رودي طير الجابي فاندي نبيل. طير خليط من دماء أبطال، باعوا طير وحش. اللهم صل على محمد وآل محمد. بالخير على يقتنيل هذا الفحل، طير مواصفات عالية وفول. اللهم صل على سيدنا محمد. والظهر مواصفات.